السلام عليكم، الصلاة والسلام على رسول الله. Bon، رانا في باتنا، حنا جينا pour تسمى باش نديرو compétition karaté، بطولة وطنية أصاغر. في الأول كاع نشكروا تسمى الشعب تاع ولاية باتنا على الاستقبال، و تسمى بالصدفة دخلنا ال magasin الحاج قريفة، وباش نحكي لكم يعني كان الاستقبال من الموظفين و les gérants كلهم يعطيكم الصحة، وعندهم يعني نقولوا كاين حوايج هكا ملاح intéressantes، يحب يجي يعني يشري عندهم qualité et prix et même l'accueil تاعهم الصحة. و à l'occasion راح داروا لنا قرعة، يقولوا قرعة تاع العمرة، رانا سجلنا، إن شاء الله بالتوفيق للجميع. ان شاء الله. السلام عليكم وبارك الله فيكم. عليك بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تكون في النصيب. ان شاء الله من التوفيق. آمين. مرحبا بكم. ربي يعيشك، بارك الله فيك.